نزل نزل. مهند يا حرام. الدكان واقف براء، كان واقف مكانه. الشوفير نزل، الشوفير نزل، الشوفير خلاص نزل. وين البيكاب؟ هيا ليك وين شفنا البيكاب؟ كنا على البيكاب، وين بدنا نجينا الطلقات؟ ايوه. الله اكبر. جد ابو علي شوي، علي شوي. اضربه اضربه اضربه. علي شوي. الله اكبر، اصابة بيكاب للشبيحة. الله اكبر، من قبل مجاهدي لواء الحق ضمن معركة تحرير الإسكان. علي شوي، علي شوي، اجت تحت الدولاب. بنصه. علي علي. بنصه. لا علي شوي. بعد بعد عمار. ما بين. عالي عالي كثير. الله اكبر. شوفير وين راح؟ نزل نزل لورا. العكازي. الله. هذا في على اليمين. طاب بيكاب للشبيحة. فتح الباب ونزل مساح. من قبل مجاهدين لواء الحق. نعم عرض. لكن بعد في شغله حلوه كثير ومهمه. تعال. نزل مثل الكلب.